Salam alaikum, معكم طاهر نايلي étudiant en informatique master 1 à l'université de Bouira. في الكور تاع اليوم احنا نهضروا على الديزاين باترن en utilisant le Java. Le premier design pattern اللي احنا نهضروا عليه هو le pattern singleton. وشنو هو le pattern singleton? Le pattern singleton permet de garantir la création d'une seule instance d'une classe. Donc, le pattern singleton permet de garantir l'unicité de l'objet. بون نديرو الدياغرام تاعنا دياغرام دو كلاس تاعنا تاع الباترن سانغلوتون كيفاش يجي دونك سانغلوتون بون باترن سانغلوتون راح تكون فيه اون انستانس ستاتيك دو تيب سانغلوتون راح يكون فيه ان كونستركتور بريفي وراح يكون فيه اون ميثود ستاتيك اللي هي اللي تروتورني الانستانس تاعنا لوبجي دونك اتريبيوت واش راح نسموها انستانس راح تكون ستاتيك يكون عندنا كونستركتور سامبلوتون دو تيب كونستركتور يكون عندنا كونستركتور راح تكون عندنا ميثود سميناها get instance دو تيب سانغلوتون الانستانس ثاني دو تيب سانغلوتون والكونستركتور كيما هضرنا بريفي كونستركتور بريفي بريفيت دونك هذا واش راح يكون كاين في الباترن سانغلوتون لامبليمونطاسيون تاعو في جافا كيفاش تكون نجو هنايا نكريو ان نوفو بروجي نسموه جافا بروجيكت نسمي اكزامبل ديزاين باترن نكريو اون كلاس سميناها سانغلوتون باكيج سانغلوتون هذه هي لا كلاس تاعنا واش عندنا في دياغرام دو كلاس تاعنا بون عندنا اون اتريبي انستانس دو تيب سانغلوتون دونك تبدا هكذا بيبليك ستاتيك انستانس بيبليك ستاتيك سانغلوتون دو تيب سانغلوتون هي انستانس لو سوا نيو سانغلوتون دونك هذه الانستانس تاعنا بون عندنا كونستركتور بريفي كونستركتور فارغ بار ديفو حنا ديجا جافا اوتوماتيكمون يعطينا ان كونستركتور بار ديفو دونك مي هنا الكونستركتور اللي يعطيهولنا جافا هو كونستركتور بيبليك حنا نحوسو على كونستركتور بريفي ماشي بيبليك دونك نكريو ان كونستركتور بريفي لا تروازيام دي شوز نحتاجو لا ميثود تاعنا اللي هي تروتورني لنا لوبجي دونك نديرو بيبليك ستاتيك get instance هذه هي لا ميثود تاعنا if l'instance تاعنا هو لوبجي لو سوا نيل دونك جامي كري نكريو لوبجي تاعنا instance لو سوا نيو سانغلوتون سي لوبجي تاعنا اي نيل دونك جامي كري نكريو ان اوبجي else ما نكريوش لو تيرم instance سي با لا بان نديرو else هنايا عندها حتى رول بون نشوفو عندنا بروبليم بيبليك ستاتيك نسينا التيب هنايا قلنا دو تيب سانغلوتون بون هكذا باش يبان مليح دونك عندنا لاتريبي تاعنا دو تيب سانغلوتون ستاتيك كونستركتور بريفي وعندنا لا ميثود تاعنا اللي هي تروتورنا لوبجي بون باش نتاكدوا دوكا بلي الباترن تاعنا سانغلوتون معناها يروتورني اوبجي واحد برك نديرو كلاس مين سانغلوتون نسميها دونك نجي هنايا سانغلوتون اس لو سوا نيو سانغلوتون لو ماركي جات ايرور علاه ايرور هذا هو الرول تاع الكونستركتور بريفي ما يعطيش لاكسي لدوطخ كلاس دونك هنا فهمنا علاه درنا كونستركتور بريفي باش نيفيتي هذا البروبليم ندير سانغلوتون طونك لا ميثود تاعي ستاتيك سانغلوتون بوان جيت انستانس بيان نروح نافيشي لوبجي تاعي تافيشا سو فورم دان اوبجي دون ادريس اكزامبل هاو لوبجي تاعي اكزامبل جو فو كريي بليزيور اوبجي وحنا قلنا باللي سانغلوتون يكري لك اوبجي واحد برك ماشي ما تجيكش ايرور مي توجور يبقى يوتيليزي ان سول اوبجي remarquez créer 3 objets S1 S2
اس اس1 اس2 دوك نافيشيهم. ريماركي لادريس كيفاش تكون، يبقى توجور ان سول اوبجي اس2. Remarquez le pattern singleton. Toujours pas le même objet. Donc le pattern singleton permet d'assurer l'unicité de l'objet. هكذا نكونوا كملنا le pattern singleton. نتلاقاو في الدرس الجاي اللي حنديرو فيه autre design pattern.